اللي غنسلم الجائزة هو رئيس الهيئة الوطنية لبيت الصحافة الكبير بالمغرب، الاستاذ والاعلامي الشوالي المهدي. انه يعني مرض منهك جسديا، فمسكين على كل حال حاول قطع المسافات للحضور معنا في هذه الوضعيه. فشكرا والف شكر للسي مراد اللي غيسلم الجائزه، وهو السي محمد بويليكا. كلمة. إذا كلمة السي مراد مقتضبة رغم مرضك. السلام عليكم. فرحان بزاف ملي كنشوف هاد الاخوان اللي كيجمعهم حاجة وحده، هو حب الوطن وحب هاد البلاد هادي. وموضوع مهم مثل هذا اللي كنشوفوا، القصريه اللي كاينه في تيك توك، درب عمر اللي كاين في الانستغرام. فموضوع النقاش ملي كنناقشوه فالقليل اللي كيفكر في هذه المواضيع اللي فعلا اصبحنا مخلوقات وكائنات كيضحكوا علينا بهذه الطريقة. فواحد ملي كيولي سمكه، وواحد ملي كيولي مشا، واحد كيتسنى واحد الصدقة من جهات اخرى، بمعنى اننا ما بقيناش باغيين نخدموا، ما بقاش ابداع، ولينا كنطلبوا في مواقع التواصل الاجتماعي. فعيب وعار. ناس القيمة ديال هذوك الناس اللي كنشوفوا، مع احترامي لاي واحد عنده الابداع، اننا نوصلوا لهذه المرحلة السعايه في تيك توك. فموضوع فعلا يثير ضجه ويثير نقاش، ومن المواضيع اللي خصنا ننتبهوا لها لانها كتربي الاجيال. والصحافة بهذا الشكل ديال الهيئة فهي الصحافة الحقيقية. فكنا كنخافوا من الصحفي لانه فعلا هو اللي كيوصل رسالة للناس. فتحيه لهذه الهيئة لانها فعلا تحاول انقاذ ما يمكن انقاذه، وتحاول انها تزرع في الناس الصحافة الحقيقية. فولينا كنشوفوا كل شيء ولا صحفي، وكل شيء ولا كيهضر على الصحافة، وكل شيء ولا عنده الخبر، مع العلم ان الحقيقة انه كل شيء ولا في خبر كان. فتحيه لهذه الهيئة لانها فعلا لا زالت تدافع وتسعى ان تكون صحافة كتقوم بالدور ديالها، لان تطور الامم والمجتمعات كتكون طبيعة الحال بتقدم الصحافة وتقدم حرية التعبير. فتحيه لهذه الهيئة لانها كتجمع هاد الناس وهاد الوجوه الطيبة في هذه المدينة العزيزة، لانها فعلا مدينة ديال المناضلين وديال الفنانين. فيعجز اللسان عن التعبير. فملي كتشوف هاد الوجوه لانه كيجمعهم الغيرة على الوطن والغيرة على الابداع الوطني، فكنقول بان مازال الدنيا بخير ومازال نزيدوا لقدام. ف ما يغركمش الناس اللي دوك المخلوقات ديال مواقع التواصل الاجتماعي. فالطفل ملي كيشوف وحده كتقول كتدخل 30 مليون، فكل شيء هادشي كذب في كذب، ما كاينش شي واحد كيصدق لك يعطيك 30 مليون. فالافكار لا تباع ولا تشترى. فكنتمنى اننا ما نكونوش مخلوقات سمكيه في عالم كاذب لا علاقة له بالواقع، لان الواقع هما هاد الناس اللي كاينين هما اللي كنشوفوهم. شكرا بزاف.